مساء الخير، مساء النور، مساء الفل والياسمين. واش راكم البنات؟ واش راكم خياتي؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. فيديو تاع اليوم يلقاكم صحة جيدة حبيباتي. واش راكم عميراتي؟ كيف اصبحتوا؟ ان شاء الله تكونوا مهنيين يا حبيبه قلبي. ونشكر حبيبه قلبي كامل اللي راهم معايا في القناة، نقول لكم نحبكم نموت عليكم انتم خياتي وعميراتي. واش نقول لكم، ربي يعطيكم واش تمنوا ان شاء الله يا ربي يا حنوناتي. والمشتركات جدد نقول لكم مرحبا بكم في قناتي، تفضلوا وراكم عند اختكم نازو. ما تنساوش ال partage خياتي والاشتراك باش تعم كامل الفائدة. الموضوع تاع اليوم خياتي بزاف شباب كما شفتوا. اليوم صبحتكم بالمعارك خياتي هذو، يعني راني مجربتهم شحال من خطره وشابين خياتي صادقين. يعني كي تكون المراة هكا مزروبه ولا والله غير ملح هذو المعارك، تشريهم 25,000 لل paquet، فيهم 10 حبات، ولا غير يسلكوا كيما نقولوا يسلكوا الحاصلين. surtout المراة كي ما تكونش يعني مشاهيه في المعارك وما كاش يعني اللي طيب لها ولا مريضه ولا هكا، يعني صباحها يسلكوك مع الصباح. انا ولا غير مجربتهم، يجوا ولادي من l'école ولا نسخن لهم هكا حبيبات يتقهووا بهم، يديروا فيهم الفرماج، يديروا فيهم المعجون، وما شاء الله البنات. والله غير كي نقول لكم لا، يعني لا حبيتوا تشروهم غير شروهم، يعني يجوكم روعه. انا مع الاول كنت خايفتهم، قلت بالك عجين بالك هكذا، بصح كي جربتهم ما شاء الله. كما كنتوا تشوفوا استقهوينا اليوم، ولا غير كان خاصني شوية قضيان، يعني قلت على بالي راه ما بقاش بزاف سيدنا رمضان، حوالي 15 يوم ولا اقل ولا اكثر. يعني والله ما قلت يعني واش ما عرفتش واش نقضي، قلت نديباني هذو اليامات نشري غير الصوالح اللي خاصيني كيما مواد التنظيف، كيما نقولوا شي paquet هكذا هكذا، والقضيان نقضيه ان شاء الله مع رمضان. ربي يجيب الخير وكل نهار كما نقولوا كل نهار وبركته. كما كنتوا تشوفوا استقهوينا انا والزوج الكريم ونشكركم على الفيديو اللي تعجبكم تاع السفه. والله العظيم خياتي ولا غير باشياء بسيطة نخلقوا جو، يعني ماشي شرط يعني تكون عندك غير باللي يعني بحاجة صغيرة تفرحي الاهل تاعك وعائلتك. هذه الدنيا خياتي ما نندو منها والو. والله حبيبه قلبي ربي يجيب الخير وش الله ينحي من قلبنا الغل يعني والحاجة اللي ان شاء الله اللي ماشي مليحة ينحيها كامل من قلوبنا ويخلينا دائما صافيين، هكذا كامل باش نعيشوا كامل، يعني تقعد ديك المحبة في قلوبنا. والله يبعد علينا البلا والبلا والبلا يا خياتي. رانا نوضو نرقدو ونوضو نصيبو خبر جديد. اقسم بالله يا خياتي راني مشوكيه. انا مع الاول يعني ما صدقتهاش، قلت بالك يعني غير زعما راهم اشاعات ولا كل يوم نشوفوا كل يوم رانا نسمعوا حاجة. بصح يعني كي وصلت يعني راهم يهضروا فيها في التلفازه ويهضروا عليها في الاخبار، يعني وين نروحوا انا نصيبوهم والناس راهم شوكين تجاه يعني الظاهرة اللي كي شفتوها يا خياتي تاع المراة اللي تروح المدرسة وتدي يعني بدلهم البره يعني في يديهم، يعني كيما نقولوا تبيكيهم بالتشكه وتنحي لهم الدم. يعني ظاهره خطيرة يا خياتي، ردوا بالكم. انا ما كنتش مامنه، بصح يعني دوكا كي شفتها في التلفزيون كامل يعني وشنو هذا، كارثة كارثة. انا كنت من النوع اللي ما نحبش نروح l'école، زعما ندي كل الصباح لوليداتي مع الصباح ونجيبهم عاودي، كنت ما نقول ولاه ما كان والو، هذو النساء يحبوا غير يقصروا قدام ال porte. يعني الانسان نهضروا صح، يعني الصراحة كاين نساء يروحوا كل صباح للمدرسة ويقعدوا ثم يدخلوا ولادهم على 8 على 11 على 1 على 2:30. والله يعني كنت نقول واش بيهم هذو مشتاقين قصره وينوضوا مع الصباح بكري ويدوهم ويجيبوهم وتسيبوهم، حتى يعني يحاوزهم المدير ولا من المدرسة يقول لهم يعني بالكم خلوا التلاميذ يدخلوا المدرسة. كنت نقول واش بيهم هذو النساء، mais بصح دوكا يحليل اقسم بالله غير يحليل كي سمعنا بهذه الظاهرات. يعني لازم تعسوا ولادكم خياتي، لازم تعسوا يعني تعسوا وليداتكم من كل حاجة تنزل. انا بنتي في الليل هذيك الصغيرة فاطمة الزهراء والله العظيم غير راه البارح قعدنا تذبح ماما ماما 3 تاع الصباح. قلت لها واش بك حنونه؟ قالت لي المراة شفتها راح تديني وتسرقني وراح دير لي تشكه. قلت لها واش شفتيها حنونه؟ قالت يعني والله العظيم غير راهم مخلوعين وليداتنا، ربي يجيب الخير. الوقت اللي لحقنا ليه قلت لكم نرقدوا ونوضوا نسبعوا خبر جديد. مانيش عارفه هذه الظاهرة راهي يدوا يعني يسرقوا الذراري، يدوا لهم الدم تاعهم، مش عارفه يستعملوا به الشعوذة بعيد الشر ولا مش عارفه واش رايحين يديروا به. عبالكم رانا مشوكين. انا دوكا يعني قلت لهم لازم surtout المراة اللي ما تخرج ولا يعني وليداتها يدوا ولادهم، يدوا خواتاتهم، يعسوهم، راهم يعني. يعني surtout راهم يقولوا يعني يعيطوا لهم الحلوه، يعني قولوا لاولادكم ردوا بالكم واحد يعيط لكم، يعني نبهوهم في الدار، قولوا لهم بالك يعني كش واحد يقول لكم اعطيني الحلوه، ولا قالت لهم كيما الطفلة هذيك قالت لها روحي ندير لك الحنه، ومن بعد دارت لها يعني تشكه في يدها ودات لها الدم. ربي يجيب الخير، اقسم بالله ماذا بينا من السلطات يعني يعسوا، مش عارفه يديروا الامن في ليكولات، ولا surtout اللي بعاد مساكن، هذوك اللي يكونوا بعاد على المدرسة يروحوا يمشوا وحدهم. يعني انسان والله ربي يجيب الخير، يعني surtout من جيت عند دفله وكما نقولوا كما هنايا نقولوا قرايه اللي بعاد عليهم المدارس واللي يمشوا بعاد مساكن هكذا، والله ربي يجيب الخير. ان شاء الله ربي يستر وليداتنا، هذا ما كان، ويبعد عليهم البلا والمصايب. رانا اقسم بالله رانا مشوكين. يعني بنتي تضبح في الليل، نقول لها ما كان والو ماما، وقالت لي ماما وعلاش راهي دير هكا هذه المراة؟ قلت لها ربي ان شاء الله ربي يجيب لها ماذية، ربي يجيب لها ان شاء الله سخطه تسخطهم هذا المشعوذين اللي راهم هبلوا هبلوا، ما على بالهمش بلي كل حاجة راهي بقدرة ربي، غير واش كتب لك ربي، ما متاذي واحد كبير ولا صغير، غير واش كتب لك ربي يا خياتي. والله العظيم غير راهم غالطين في حسابهم، تخسر لك حياتك. يعني راهم نشوفوا يعني يروحوا المقابر واش راهم يتجبدوا من الصوالح تاع الشعوذة والسحر هذو. ربي يجيب الخير. على بالكم انا ما نحبش نهضر في المواضيع parce que راني مشوكيه منهم. واش نقول لكم، الله يهدينا ويهديهم ويبعد يبعد البلا على ولادنا، هذا ما كنشوفوا نتوما ربات البيوت، يعني وليد كيما حنايا دوكا نوعيو فيكم، نقول لكم يعني وعوا ولادكم، ردوا بالكم. تقول تجيك شمره تقولها روحي نشيلك حاجة ولا نشيلك شمينغوم ولا نعطيك حلوة ولا الضبح، يعني ما كاش من غير يماك ولا اختك ولا ما نقول لهم يعني ولا باباك، ولا ما تشدي حتى حاجة على حكاش مرا واحدة اخرى ولا. والله غير رانا مشوكين اخياتي، على بالك ولينا شغل هكا، بالك على ولادك بلي ولينا نهضروا، بالك صح كاينه منها، كاينه منها. خاطر يقولوا كاينه في قسنطينه، خاطر يقولوا كاينه في قليعه، كاين خاطر يقولوا في عين دفله، يعني هذه عصابة راهي كامل منتشره. ربي يجيب الخير والله العظيم. يعني لك يعني هذا الموضوع surtout على وليداتنا، وحنا شهر رمضان راهو جاي، ردوا بالكم يعني على وليداتكم. يعني بالك الاوقات شتو يعني مع des fois مع المقيل يقراو، مع surtout ملي ما عندهمش اوقات، يعني كما نقولوا من 8 ل 11 وربع، ولا يا زعما كاين اللي يدخلوا على الزوج، كاين اللي يخرجوا على 12، كل واحد يعني المدرسة تاعهم كيفاش يقروا. ربي يبعد البلاء والمصايب خياتي علينا ان شاء الله، وان شاء الله تحكمهم يعني الدولة تحكم كامل هذه العصابة اللي راهي منتشره. كما شفتوا خياتي وريت لكم القضيان اللي قضيتو، ديتكم معايا ال supérette، شفتوا يعني القضيان طاح لي 505 و هذه هي 65,000. حاجة ما كاش، يعني غير هذو الصوالح اللي قضيتهم باش نديرهم، يعني ندير nettoyage. ان شاء الله نبدا معاكم خياتي، انا قلت حتى يكملوا الفترة الاختبارات ان شاء الله باذن الله ونبدا ال nettoyage، يعني نبدا بالكوزينه ان شاء الله، هي الغولة هي الاولى، ومن بعد نبدا بالبيوت هكذا باش نكون مهنية، parce que دوكا راهم في فترة الاختبار، ان شاء الله ينجح وليداتنا خياتي. والفطور درت لهم هكا، كانوا يعني دائما هذه الاكلة نشوفها، قلت والله غير نجربها. قليت لهم البطاطا الله يبارك، حمصت لهم الخبز، درت الثوم مع الزعتر بالعزيز الزيتون، طيبته كامل في الكوشة، ومن بعد هذاك الثوم خياتي رحيته مع الزبدة والمعدنوس وحمصته فوق هذاك الخبز. وهنا الكومومبير خياتي درت له شوية جوز وزعتره وخليته يذوب هكذا كامل في الفوق، كنت شلحته كامل. يعني دائما نشوف هذه الوصفة وكانت تعجبني، قلت والله غنفرح بها وليداتي اليوم، على بالكم ال week-end. هكا حاجة خفيفة مع شوية سكالوب، والله العظيم جات ما شاء الله. الا حبيتو خياتي نبارطاجيها لكم، تجي روعه روعه خياتي. انا كنت ماكش حنصورها، ومن بعد قلت والله على ما صورتها، des fois الوقت يديني في التصوير، والحمد لله غير هكا نجري نجري ندير لهم شي وصفات، والله العظيم بعد نندم على ما نصورهمش. ربي يجيب الخير خياتي، والله العظيم يعني على بالي هذه الوصفة راكم شايفينها.